السلام عليكم، معكم خديجة حرفوش. راح نشوفوا les variables aléatoires en trois parties, la définition et les deux types. La définition. La variable aléatoire est une fonction d'un ensemble oméga dans R. C'est-à-dire c'est un processus par lequel on associe à tout élément de oméga un nombre de R. وش معناها؟ عندنا un ensemble اسمه أوميجا، فيه أرقام، فيه صفات، فيه حاجة. هذه القيم اللي هنا تقابلها قيم إكس هنايا في آغ. قيم إكس تكون من آغ معناها أعداد باينة، 0 1 2 بي. مي أوميجا أي حاجة، ممكن أرقام، ممكن حروف، ممكن أي حاجة. إكزامبل، هذاك الإكزامبل تاع on jette une pièce de monnaie 3 fois, on s'intéresse au nombre de faces apparues. واش معناها؟ نشوفوا شحال مرة تخرج لنا لا فاس كي نلوحو une pièce de monnaie. مثلا اف شحال كاين اف مرة 3، الوغ اكس هنا 3 القيمة اللي في اوميجا عادي. هاي اف ماشي عدد نورمال، مي قيم اكس لازم اعداد هم من اغ. اف 3 اف بي كاين 2 اف ما تقابلها 2، اف بي اف وحدة تقابلها 1، بي ما كانش اف تقابلها 0. Il y a deux types de variables aléatoires, discrètes et continues. La variable aléatoire discrète. La définition. Si l'ensemble des valeurs que la variable aléatoire peut prendre x de oméga est un ensemble dénombrable, on parle d'une variable aléatoire discrète. واش معناها؟ معناها قيم x كونوا dénombrable، معناها مفصولين، قيم معزولة. 0 1 2 3 ماهيش intervalle. Exemple, on jette 2 dés, soit x une variable aléatoire définie par x c'est la somme des points amenés par les 2 dés. كي نلوحو 2 dés مع بعضهم نشوفو الأرقام اللي تبان وشنهي ونجمعوه la somme. مالا قيم x واش تكون؟ 2 3 4 5 هذونا قيم معزولة. x de oméga est dénombrable fini. Alors x est une variable discrète. Ok, معناها هذه la variable discrète. إذا كان رقم منتهي عادي، إذا كان رقم مش منتهي ثاني عادي. فيني ولا انفيني. في الديسكريت عندنا دوكا، فيني ولا انفيني ما يهمش عادي، ما كانش مشكل، مي لازم يكونوا dénombrable وخلاص. نروحو لا loi d'une variable aléatoire discrète. قانون الاحتمال تاع الليسي عادي est calculé par px égale à px égale à xi. نورمال احتمال. الغمارك تاعو لازم يكون مجموع الاحتمالات يساوي 1، نعرفوها هادي. Exemple, on jette une pièce de monnaie, soit x la variable aléatoire définie par x est le nombre de jets successifs pour avoir pile pour la première fois. Alors, كي نلوحو une pièce de monnaie, x هو عدد الرميات باش تظهر لنا بيل من المرة الأولى. معنى مثلا أنا لحنا المرة الأولى خرجت بي، خرجت لها بيل، معناها من المرة الأولى خرجت بيل. يعني إذا خرجت المرة الأولى بي قيمة إكس تكون 1. إذا لحنا المرة الأولى جات اف، جات لافاس، نزيدو نلوحو مرة الزاوجة جات بي، معناها من المرة الزاوجة جات لابيل.
اش معناها تكون قيمة إكس 2. إذا لوحنا المرة الأولى جات اف، الزاوجة جات اف، الثالثة جات بي، معناها من المرة الثالثة باش تجي بي، ألوغ قيمة إكس تعود 3 etc. La loi de la variable aléatoire x est calculée par toutes les probabilités px. نحسبوا الاحتمالات درك. px égale 1. شحال عندنا احتمال أنو تكون p من زعما كي نلوحو شحال عندنا احتمال أنو تظهر لنا p. حاجة كاين وجهان هذه العملة تاع النقود، معناها واحد من اثنين، يا فاس يا بيل. باش تكون بيل لازم يكون واحد من اثنين. هو هنا واحد من اثنين. باش تكون بيل إكس تساوي 2 اش معناه؟ بيل من المرة الزاوجة اش معناه؟ المرة الأولى فاس شحال احتمالها؟ 1 على 2 هذا. المرة الثانية هي بيل، ثاني احتمالها 1 على 2. 1 على 2 فوا 1 على 2 1 على 4. بي إكس تساوي 3 معناها اف بي، معناها فاس وفاس وبيل. معناها لا فاس الأولى شحال احتمالها؟ 1 على 2. لا فاس الزاوجة 1 على 2. الثالثة تكون بيل ثاني 1 على 2. والجودة 1 على 8. هنا راهم قاع 1 على 2 بها الاحتمال هاك. كان جات دي تبان خير. اتسيتيرا نروحو معاها. الوغ هنا واش رانا نلاحظو؟ مرة ولا 1 على 2، بعد 1 على 2 فوا 1 على 2، بعد 1 على 2 وكاري فوا 1 على 2، 1 على 2 وكيوب فوا 1 على 2. هنايا تبان شبه متتالية ياك. واش يكون متتالية هندسية أساسها 1 على 2 وحدها الأول 1 على 2. ألوغ حاجة الحد العام هذاك الحد الأول 1 على 2 في الأساس أس إكس ناقص دليل الحد الأول 1 على 2 فوق 1 على 2 أس إكس موان 1. هذيك نضربوها في هذه ترجع 1 على 2 أس إكس. هذا القانون تاع الاحتمال. لا كيستيون تاعو كيفاش تجي، ما بالك تجي هاك ديريكت وخلاص حتى مستبعدة معناها. on doit vérifier qu'il s'agit bien d'une loi de probabilité. كفاه حاجة قلنا خاصية نتاع قانون الاحتمال أن يكون مجموع الاحتمالات يساوي 1. نديرو مجموع الاحتمالات شنو هو مجموع تاع هاد العبارة. مجموع متتالية هندسية الحد الأول من 1 لما لا نهاية. ما لا نهاية واش معناها؟ ترجع نهاية. ألوغ ترجع نهاية تاع المجموع. المجموع هو هذا قانون تاع كي 0 فوا كي أس 1 موان زا على كي موان زا. هذا قانون تاع مجموع متتالية هندسية. هذه يكن 1 sur 2 à la puissance n 1 على 2 محصورة بين 1 وناقص 1. ألوغ هذه النهاية ترجع 0. ألوغ موان 1 على ترجع موان 1 على موان 1 دمي فوا 1 دمي. موان مع الموان نقلبو هذه ترجع 1 sur 2 فوا 2 sur 1 2 مع 2 قاعدة إيكالا 1 على 1. معناها لا لوا دو بروبابيليتي راه صحيح. علاه بيسك المجموع تاع الاحتمالات إيكالا 1. نروحو لا fonction de répartition. On appelle une fonction de répartition de x la fonction x ترفق
لا فونكسيون هذه ترفق بكل إكس اف لإكس، حيث اف لإكس هي احتمال إكس أقل من إكس. ما كتبوها عبارة هاك تبان شوية مش مفهومة، مي نفهمو بلي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هي الاحتمال. اوكي، اش معناها لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هي الاحتمال؟ معناها اف لإكس هذه راها محصورة بين 0 و 1، علاه بها احتمال. لا ليميت تاع اف لإكس عاد موال لانفيني هي 0، عاد بلس لانفيني هي 1، معناها محصورة بين 0 و 1. نروحو دوكي للتعريف تاع لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هذه جبرية. إذا كان إكس أقل من إكس 1 راح تكون 0. هذاك اللي قراينا في السيمستر الأول تاع عكس كيميليتيف ولا لقطة هكذا سيبانتيت. أوكي، ولا إذا كان إكس هاي وين إكس 1 إكس 2، إذا كان أقل من إكس 1 تكون 0. ها هذه اف إكس إكس، هذا من إكس تكون هاك 0 إذا كان إكس 1 إكس أقل من إكس 1. إذا كان إكس محصور بين إكس 1 إكس 2 تكون بي 1. اش معناه؟ إذا كان إكس محصور بين إكس 1 إكس 2 معناها هنايا تكون بي 1 الدالة هذه قيمة تكون بي 1. إذا كان نروحو معاها تم هاك إذا فات إكس هذه إكزامبل من إكس 2 هذه، إذا كان إكس أكبر من إكس 2 تكون 1، معناها هذه القيمة راها 1. ما نحتاجوهاش هذه، معناها ملي قلت نعقبو عليها. Les caractéristiques d'une variable aléatoire discrète. عندنا l'espérance، قانون حفاظة هو مجموع XI فوا PI نعرفوه يعني. لا فاريانس عندها زوج قوانين، هذا وهذا، مي هذا خير في الخدمة، هذا الأصفر هذا خير. هذا مجموع X مربع فوا PI موا مربع. هذه واش معناه؟ نحسبو قبل هذا المجموع هذا وحده كي نكملو هكا نقصو منه مربع. كاين طول لي يحسبوه هاك ديرو هاك والو، هذا ماهوش هذا خاطئ، هذا يعطيكم نتيجة غلطة. اوكي، l'écart type هو la racine de la variance، عارفينو. les lois de probabilité d'une variable aléatoire discrète. دركي هذا هو الصح يعني من قبل قاع مقدمة. La loi de Bernoulli. On appelle loi de Bernoulli une expérience aléatoire qui ne comporte que deux réalisations possibles, une appelée succès et l'autre échec. Exemple bon, mauvais, oui, non. هذه واش معناها؟ كتكون عندنا تجربة النتائج تاعها عندنا نتيجتين سوا إيه سوا لا، نوار بلون، نجاح فشل. تقول تقدر الطباق إيه لا، يسرى ما يسراش. هذه نطبقوا عليها لا لوا دو برنولي. لا لوا دو برنولي واش تقول؟ عندنا قيمتين إكس أ ولا 0. إذا كانت la première issue est réalisée، 0 sinon. واش معناها لا سوكسي هذه لا سوكسي ندو لها قيمة 1.
والأخرى اللي عكسها زيرو، معناها قيم إكس هي أن ولا زيرو. On note la probabilité du succès par pi et l'autre par q. P de x égale à 1 et égale à p، معناها احتمال تاع النجاح هو p، نرمزولو p. p راها قيمة 1 sur 2 2 sur 3 ما يهمش، قيمة وخلاص، احتمال يعني أقل من الواحد باين. احتمال تاع العكسية تاعها اش راح تكون 1 موان بي، خاطرش عكسيتين هذون اسمه الحادثتين. واش قلنا بي لإكس تساوي الواحد تساوي بي لإكس تساوي صفر هي كي اللي هي 1 موان بي. D'accord. On dit que la variable aléatoire x suit une loi de Bernoulli de paramètres p et on note x suit b de p. هذه اصطلاح يعني x suit b de p. p هذه تكون قيمة، مثلا إذا كانت p 1 sur 2 مثلا p égale 1 sur 2 واش نقولو x suit une loi de Bernoulli de paramètres 1 sur 2، هذه هي البي. نشوفو القانون تاعو شنو العبارة تاع القانون. P de x égale à x égale P puissance x fois 1 moins P puissance 1 moins x. P أس x في 1 moins P أس 1 moins x. قانون يتحفظ. كيف راح الإكس تكون قيمه زيرو ولا 1؟ كيف راح نطبقوه؟ باغ اكزومبل في التمرين راه لوا دو برنولي اوكي عارفينها، عندنا البي وشحال. نقولك باغ اكزومبل احسب لي لا بروبابيليتي تاع لا سوكسي مثلا، معناها لا سوكسي اكس ايكال 1. قلنا بي دو اكس ايكال 1 ايكال بي اس واحد fois 1 moins P plus 0 تخرج هي P. P راه عندها قيمة 1 sur 3 par exemple. هذا برهانها يعني كفاه P de X، برهان تاع هذه يعني. نكملو l'espérance تاع la loi de Bernoulli هو P، يتحفظ V de X la variance يعني هي P fois 1 moins P اللي هي P fois Q، معناها بلا حساب. هذه نلقى تنجد عندك البي يقولك يحسب ليسبيرونس هو طول بي يتحط عادي. لا فاريونس كيف هي بي فوا كيو. نروحو لا لوا بينوميال. Si on répète de Bernoulli un fois d'une façon indépendante, on s'intéresse à la variable aléatoire x qui le nombre de fois pour la réalisation de la réussite suit une loi de deux paramètres n et p et on note x suit b de n et p. واش معناه؟ هذيك الاكسبيريونس تاع برنولي، التجربة تاع برنولي تاع عندها زوج نتائج سواء إيه سواء لا، نعاودوها شحال من مرة، ان مرة مثلا. ما تتبقاش لوا دو برنولي، تتبدل ترجع لوا بينوميال. علاه؟ بيسكو عندنا زوج بارامتر بركي البي هذيك الاولى تاع برنولي، بارامتر واحد اخر هو الان لو نومبر دو ريبيتيسيون ان هذايا. اكزومبل، هذا ليكزومبل تاع الكور. باغ اكزومبل نشدو واحد زعما مسافر راه داير ريزيرفاسيون في طيارة وراح نشوفه اسكو رايح ولا والو. احتمالات رايح
ماهوش رايح زوج. أنا نشوفو في واحد برك، هذه نقولو عليها لوا دو بيرنوي، هاو واحد برك مكانش ريبيتيسيون. كون نروحو نشوفو مثلا قاع المسافرين، نشوف 500 مسافر باغ اكزومبل، هذا الأول ممكن يروح ممكن ما يروحش، الزوج كيف كيف يروح ولا ما يروحش، الثالث يروح ولا ما يروحش. هنايا رانا نعاودو، الوغ هنا تولي لوا بينوميال ماهيش بيرنوي. علاه؟ خاطرش كاين ريبيتيسيون هنايا. قانون تاع الاحتمال سي اكس من ان فوا بي اكس فوا بي ان موان بي فوا اس ان موان اكس، توفيقة اكس من ان، اكس راه اقل من ان اكيد، توفيقة يعني عارفينها، فوقاني اقل من تحتاني، اكس اقل من ان فوا بي اس اكس فوا ان موان بي اس ان ناقص اكس. قانون يتحفظ يشبه تاع قبل شوية، مع دا هذه التوفيقة زايدة فيه، هذه الآن يشبه له وكأنه مضروب في آن ولا آن مرة ولا شبه يتحفظ ثاني. هنا قيم إكس واش تكون 0 1 jusqu'à n. أوكي. l'espérance 1 fois P, la variance 1 fois P fois 1 moins P. كيما هاد قلت قبل مي مضروبين في الآن كي تحفظوا. loi de Poisson قالك cette loi n'est qu'une approximation de la loi binomiale quand 1 soit vers le plus l'infini et P soit vers le 0. واش معنى هذه لا لوا دو بواسون؟ قالك راها تقريب لا لوا بينوميال، مي واش تكون في لا لوا بينوميال راه شرط انه الان تكون فيني عدد منتهي. في لا لوا بينوميال الان عدد منتهي شرط، اذا كان موش منتهي انها عدد كبير ياسر، والبي تكون زعما تؤول الى الصفر. واش معناها؟ صغيرة ياسر البي، هذا الاحتمال يكون ضئيل نوعا ما يعني. إذا تحققوا هذون الشرطين تكون ان كبيرة ياسر والبي راح تروح للزيرو، ترجع لنا لوا دو بواسون. قيم إكس 0 1 jusqu'à plus l'infini. قانون الاحتمال P de x égale à x égale à exponentielle moins lambda fois lambda puissance x sur x factoriel. قانون يتحفظ ثاني. حتى وهذونا بواسون شوية موش يجي ياسر، معناها ما عندنا ما نديرو به يعني جبونس بيسكو ما في التيدي وما جاش. المهم نعقبو عليه ما خاسرين والو. قانون هذا اكسبونونسيال ناقص لامدا اس اكس على اكس عاملي. لا فاريانس و ليسبيرونس هما لامدا. درك نشوفو لا فاريابل aléatoire continue. La définition Cx de oméga est un intervalle ou une réunion d'intervalles de R, alors x est dite variable aléatoire continue. واش معناها؟ قيم x هنا تكون مجال ولا اتحاد مجالات. La loi de la probabilité d'une variable aléatoire continue. La loi de proba d'une variable aléatoire continue est la donnée de la densité de x sur x de oméga. Définition, la densité de la probabilité d'une variable aléatoire continue notée f est une fonction continue par morceau. واش معناها هذه الهضرة؟ زعما باش نعرفو une loi de probabilité d'une variable aléatoire continue نعرفوه بهاد لا فونكسيون اللي اسمها لا فونكسيون دو densité.
اسمها دالة الكثافة. هاك نورمال بالعربية ثاني يقراوها هاك دالة الكثافة. هذه هي لا فونكسيون دو دونسيتي، عندها زوج خصائص: أنها أكبر أو تساوي الصفر، الانتغرال تاعها من ناقص ما لا نهاية لزائد ما لا نهاية إيكالا 1. معناها كل ما نسمعو كلمة فونكسيون دو دونسيتي نتفكرو هادوما الزوج: أكبر أو تساوي الصفر، الانتغرال تاعها من ناقص ما لا نهاية لزائد ما لا نهاية إيكالا 1. هادونا ثابتين ما يتبدلوش، ناقص ما نهاية زائد ما لا نهاية. معناها أي دالة أي فونكسيون دو دونسيتي كيما هاك من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. ومن بعد زعما هادوني نقدروا نفرقوا حاجة الانتغرال، نقدروا نفرقوه على حساب المجالات تاع لا فونكسيون اللي عندنا في ليكزارسيس. درك نشوفوها في ليكزامبل. la fonction de répartition d'une variable aléatoire continue. هذه ثاني اسمها دالة التوزيع كيما هاك fonction de répartition. شفناها قبل في ديسكريت. هنا ثاني كيف هي الاحتمال p de x أقل من x. هذه ثابتة ما تبدلش ثاني، هذا هو التعريف p de x أقل من x. وهي ثاني هي الانتغرال تاع لا فونكسيون دو دونسيتي. اش معناها؟ هي الدالة الأصلية تاع لا فونكسيون دو دونسيتي، مي لي بور نتاع هاد الانتغرال هما ناقص ما لا نهاية حتى الإكس. واش معناها؟ f de x égale à l'intégrale de moins l'infini jusqu'à x de f de t dt. أنا نشوفوها في الإكزامبل ونفهموها أكثر. هذا الخط يفهم يعني ياسر، معناها من ناقص ما لا نهاية حتى الإكس. مع الإكزامبل نفهموها مش مشكل. خصائص تاع هذه هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون شنو هما؟ f est croissante sur r متزايدة. اوكي، علاه متزايدة؟ قلنا f de x هي الانتغرال تاع f t ياك. اش معناها؟ الديريفي تاع f هي f de x densité حاجة قلنا موجبة، alors تكون تاع la répartition croissante، يعني مربوطين ببعضهم. معناها هكا معناها ما تقولوش منين جات f est croissante sur r بها لا ديريفي نتاعها أكبر أو تساوي الصفر. خاصية واحدة أخرى p de x محصور بين a و b يساوي f ل b moins f ل a. هذه وش معناها؟ باغ اكزومبل رانا في تمرين عندنا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون مثلا، عندنا عارفين هذا عبارة يقول لك احسب هذا الاحتمال p de x محصور p de x مثلا محصور بين 2 و 5. اش معناه؟ هي f ل5 ناقص f ل2. عندنا العبارة تاع الدالة نعوضو ب5 ونعوضو ب2 نطرحوهم من بعضهم ولقينا الاحتمال. نظن هذا هو استخدامها الوحيد. معليش. خاصية واحدة أخرى في لا لوا كونتيني، في لا فاريابل كونتيني دو إكس إيكالا إكس إيكالا 0. إيش معناها؟ في لا فاريابل ألياتوار كونتيني طول نخدم بي دو إكس أكبر من حاجة، ولا بي دو إكس أقل من حاجة، ولا بي دو إكس محصور بين حاجة وحاجة. ما كانش بي دو إكس تساوي قيمة معينة، هذه ما كانش تساوي صفر، وما كانش احتمال عند نقطة في لا فاريابل ألياتوار كونتيني ما كانش.
اوكي. هنا ممكن او تساوي عادي مكاش مشكل، مي تساوي وحدها مكانش. les caractéristiques d'une variable aléatoire continue. l'espérance هو الانتجرال من moins l'infini plus l'infini x fois f de x dx. اش معناها f ل x نضربوها في x ونديرو الانتجرال. قانون يتحفظ، لا فاريانس هي التكامل تاع x مربع فوا f ل x dx moins l'espérance au carré. هذه ثاني كيف x مربع نضربوها في f ل x و نديرو الانتجرال ومن بعد نقصو او مربع. ليكار تيب هو لا راسين تاع لا فاريانس. نروحو ليكزامبل. soit x une variable aléatoire continue variable aléatoire définie par هاد العبارة f ل x k exponentielle moins θ x x راه أكبر أو يساوي الصفر ولا زيرو سينون. déterminer la valeur de k. هذه f est une fonction de densité. واش معناها؟ معناها f de x راها أكبر أو تساوي الزيرو. اش معناها أكبر أو تساوي الزيرو؟ إكسبونونسيال ياك موجبة، معناها الكا راها موجبة، راح تخرج من عدد موجب. أنا نسيت حاجة هنا في التمرين، قالك بلي تيتا راها موجبة، قلنا معناها كا تخرج موجبة مادام راها فونكسيون دو دونسيتي، معناها الدالة كاملة موجبة، الإكسبونونسيال موجبة، معناها الكا ثاني موجبة. الخاصية الزوجة وش هي؟ قلنا الانتجرال ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية د f دي x دي x يساوي الواحد. نروحو دوك نحسبو هذايا الانتجرال. الدالة راها معرفة عندنا عبارة ممددة، عبارة إذا كان x أكبر أو يساوي الصفر سينو واش معناها x أقل من الصفر ياك. واش معناها؟ نديرو الانتجرال درك، معناها الانتجرال هذا متقسم بالصفر. واش معناها هذا الانتجرال؟ واش راه يساوي؟ الانتجرال دي اكس راه يساوي نقسموه بالزيرو حتى للزيرو زائد زيرو زائد ما لا نهاية f دي اكس دي اكس f اكس دي اكس ايكال. درك نروحو من ناقص ما لا نهاية للزيرو، معناها اكس أقل من زيرو، العبارة وشنو هي؟ زيرو، نعوضو بالزيرو زائد الزيرو زائد النهاية واش عندنا؟ عبارة وشنو هي؟ كا إكسبونونسيال موان تيتا إكس، كا إكسبونونسيال موان تيتا إكس دي إكس. دركي هذا تكامل تاع زيرو ناقص من هذا الزيرو يروح بالزيرو، يبقى لنا هذا نحسبوه كا. هذه الدلتا الأصلية هي موان كا سور تيتا إكسبونونسيال موان تيتا إكس ناقص من هذا الزيرو. كي نعوضو من الزيرو زائد ما لا نهاية، نعوضو بزائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية في الموان تيتا ناقص ما لا نهاية، إكسبونونسيال ناقص ما لا نهاية زيرو راحت. دوك الناقص تاع القانون نعوضو بالزيرو، زيرو في تيتا زيرو إكسبونونسيال زيرو واحد، معناها بقات هذي موان كا سور تيتا موان مع الموان راحت، هذي راها تساوي الواحد ياك عارفينها من الأول تساوي الواحد. ألوغ كا سور تيتا إيكال أن، معناها كا تساوي تيتا.
تيتا حاجة موجبة عارفينها، قلناها هنا بلي تيتا موجبة، معناها رانا صحاح. اللي بعدو f de x e de x et v de x. دركي كان نخدمهم قاع بالوحدة يروح الوقت، أو هما قا تكاملات معناها مش حاجة، ممكن تخرجوا في التكامل بالتجزئة عادي، قانون تاع الباك يعني عادي مش حاجة جديدة. المهم إذا فيهم مشكل ولا حاجة قولوا لي ونعاودهم نورمال مش مشكل، نقولكم النتائج برك. f de x تخرج 1 moins exponentielle moins θ x هنايا سي x موجب 0 سينو الأو شحال تخرج 1 sur θ، والبي تخرج 1 sur θ au carré. المهم إذا كاش مشكل قولوا لي نعاود نورمال. لي لوا كونتينو إيزيال، هما هذونا الزوج اللي راح نشوفوهم دوك، لوا يونيفورم و لوا اكسبونونسيال، ما نحتاجوهمش ياسر، معناها لازم نعقبو عليهم برك، هذا البروغرام نقرا. la loi uniforme, on dit qu'une variable aléatoire x suit une loi uniforme sur l'intervalle a, b, si sa densité de probabilité est donnée par f de x égale à 1 moins 1 sur b moins a, si x ينتمي للمجال a, b 0 سينو. اش معناها؟ إذا شفت une fonction de densité معرفة هاك A على B moins A، وش معناها B عدد و A عدد، A على عدد يعني من تلقى دالة معرفة بعدد، ياك معرفة بعدد في مجال وزيرو خارج هذاك المجال، معناها راها لوا يونيفورم. هي دارنا هاك، ما خرجتش في واحدة حتى الآن، مي هذه هي. on note x suit u de a b. الترميز تاعها كيما الترميز تاع هاد لا لوا هو هاك x suit u a b. espérance تاعها a زائد b على 2، a زائد b على 2 باه تفكرنا بمركز المجال a زائد b على 2، والv هي b moins a كاملة au carré على 12. هذه 12 جات في البرهان، ما دخلنا يعني قانون كيف يتحفظ يعني ما كاش كفاه يعني. la loi exponentielle, on dit qu'une variable aléatoire x suit une loi exponentielle si sa densité de probabilité est donnée par f de x زائد θ exponentielle moins θ x si x أكبر أو يساوي 0 0 سينو تيتا راها موجبة. هذا تاع ليكزامبل اللي قبل، معناها إذا لقيت دالة كيما هاك فونكسيون دونسيتي معرفة هاك بهذا الشكل هذا تيتا اكسبونسيال موان تيتا اكس سي اكس راه موجب زيرو سينو، معناها راها لوا اكسبونونسيال. داكوغ. الترميز تاعو اكس سوي اكسبونونسيال تيتا. ليسبيرونس هو 1 على تيتا، ولا فاريونس هو 1 على تيتا او كاري. هذونا قوانين قاع هي ما مش كاينش يجوا في حساب، ولا ممكن كيما هذاك ليكزامبل اللي قبل حاجه مستبعده، ولا في ليكسيام مثلا نقول لك اكس ايتين لوا اكس سوي ان لوا اكسبونونسيال سا اسبيرونس اي يعطيك كاش حاجه مايش اعلى تيتا. اذا كانت مايش اعلى تيتا معناها راها غالطه هذيك لا بروبوزيسيون. هاك ممكن أنا أسئلة نظرية برك تحفظ.
لا لوا نورمال هي الصح قاع يعني في هذا الدرس كامل. On dit qu'une variable aléatoire x suit une loi normale de paramètres m et sigma au carré si sa densité de probabilité est donnée par f de x égale et تعيي 1 sur sigma fois sin de p exponentielle moins 1 sur 2 sigma au carré fois x moins 1 au carré. داها شو التفرع صراحة يعني l'espérance تاعو هو m و la variance هو sigma au carré. هاد العبارة يعني ما يدارش عليها ياسر خاطرش مستحيل واحد يقدر زعما يديرلها تكامل ولا يحسب بيها ولا معناها علاه تقيدوها كيما قلت قبيل أسئلة نظرية برك. calcul de p de x أقل من a. p de x أقل من a حق الاحتمال هو la fonction de répartition. حق la fonction de répartition هي la fonction de répartition اللي قبل f كبيرة هذاك هي التكامل تاع f صغيرة. اش معناها؟ هي التكامل تاع هذه اللي هو هذه. هذا التكامل مستحيل يتحسب وإذا تحسب بعد مشقة يعني. Alors, pour faciliter le calcul de la probabilité, on a pensé à construire des tables pour nous aider. Donc, on considérera la variable aléatoire z qui est égale à x moins 1 sur sigma. Z suit une loi normale 0,1. Puis, on fera recours à la table de la loi normale centrée et réduite 1, 0, 1. Centrée et réduite, je m'en ai. Centrée, معناها l'espérance égale à 0. Réduite, معناها la variance égale à 1. La variance ولا l'écart type. l'écart type ثاني حاجة هو جذر la variance جذر 1 1. هذه معناها centrée et réduite. معناها l'espérance 0 la variance 1. Z قلنا suit une loi normale 0 1. 0 معناها l'espérance 0 1 معناها la variance réduite معناها la variance 1. معناها حالة عامة loi normale عادي ماهيش centrée et réduite. loi normale برك معناها x suit هنا 1 وهنا سيجما أو كاري. أوكي هذا نلقى هضرة معناها قايتين في لوا نورمال هو الصح انه هذه زعما on va centrer et réduire. نعرفو نديرو هادو نزوج نعرفو نخدمو بلا تابل خلاص هذيك هي معناها هاد الهضرة كاملة معناها لازم نعقبو عليها وخلاص. alors la loi devient f de z égale à 1 sur racine de p exponentielle moins 1 sur 2 z au carré. هذه كما العبارات اللي قبل لازم نعودو عارفينها وخلاص. في لي z هي الانتجرال من moins l'infini z f dt dt. هذه درك نشوفوها وشنو هي في لي z. قلنا هاد الدالة هي لا فونكسيون دو دونسيتي ياك الانتجرال تاعو هو الاحتمال. اش معناها هاد لاغ كامل هذه اللي تحت المنحنى كاملة هي حق هي تكامل هو المساحة ياك معناها هذه كاملة راها واحد علاه بها مجموع احتمالات. هاد اللاغ راه يعبر على مجموع الاحتمالات. مجموع الاحتمال تاع variable aléatoire هو 1. اوكي نروح نشوفو par exemple هذا زاد نروح نشوفو هاد القيمة هذا الاحتمال هو في زاد أكبر من زاد هو هذا اللاغ وش علاقته بهذا تاع أقل. كنعودو حوادث يعود حادثتين عكسيتين
معناها يكملوا بعضهم، معناها مجموعهم واحد. معناها هذا الاحتمال زائد هذا واحد. اش معناها هذايا اللي يبقى؟ هذا هو واحد ناقص هذا، هو واحد ناقص بي زاد أقل من زاد. أوكي، فهمنا. واش نشوف ثاني حاجة واحدة أخرى؟ باغ إكزومبل هاك، ناقص زاد مثلا، هذا الاحتمال. هذه الخصائص يعاونوا في حل التمارين. تلقى بيلي ناقص زاد، بيلي زاد أقل ليش نبداو بأقل؟ بي زاد أقل من زاد. معليناش بي زاد أقل من ناقص زاد. اش معناها هاد اللي خلينا راسمين وهذا اللي هنضلل. هذا كنشوفوه خاصية أخرى لهذا المنحنى، هذا راه سيميتريك بارابور هاد اسمه هذا المستقيم إيكغيك، محور ترتيب راح لي اسم. المهم قلنا سيميتريك معناها متناظر بالنسبة لهذا المحور. اش معناها؟ معناها هذا اللاغ هو نفسه هذا، هو نفسه هذايا. اش معناه؟ بيلي زاد أقل من ناقص زاد، معناها هذا هو نفسه هذا. بيلي زاد أكبر من زاد حسبناها قبل، هي هذه، هي واحد ناقص بيلي زاد أقل من زاد. هانا لقينا. علاه أنا طول نرجعو فيهم بيلي زاد أقل من زاد؟ لأنه في الجدول عندنا هذون القيم، عندنا بيلي زاد أقل من زاد، عندناش بيلي زاد أقل من ناقص زاد ولا بيلي زاد أكبر من زاد، والو، عندنا بيلي زاد أقل من زاد برك. نشوفو لينير واحدة أخرى، هذه ناقص زاد مثلا، هذا اللاغ بيلي زاد أكبر من ناقص زاد. هذا كنلاحظ هذا اللاغ، هذا كنلاحظوه مع هذا تاع الأقل، مجموعهم هو الواحد. اش معناها؟ معناها هذا كامل تاع الأكبر هو واحد ناقص هذا تاع الأصغر، هو واحد ناقص بيلي زاد أقل من ناقص زاد. بيلي زاد أقل من ناقص زاد، هذا بيلي زاد أقل من ناقص زاد راه عندنا هو هذا، معناها هو هذا، معناها هي واحد ناقص هذه. نمشرو واحد ناقص واحد راحت ناقص هي بيلي زاد أقل من زاد. كنشوفوها أصلا تجي باينة. هذا اللاغ خلينا كنا نحسبو فيه تاع بيلي زاد، هذا بيلي زاد أكبر من ناقص زاد، هذا
واش قلنا هاد اللاغ تاع بي زاد أكبر من ناقص زاد هو نفسه هذايا تاع بي زاد أقل من زاد. علاه بها أكوز دو لا سيميتري. واش معناها؟ بي زاد أكبر من ناقص زاد هي بي زاد أقل من زاد. اوكي، هادونا براهين معناها اذا ما حفظتوش تقدروا تعاودوا ترسموا هاد لا كورب تخرجوا منها وحدكم هادو من الاحتمالات، معناها ما كله تحفظوه. نزلت وحده هذا ايش راه يساوي؟ عندنا حنا هذا اللاغ برك هذا نحوسو عليه وشحال كنشوفو زين، معناها هذا كامل هذا اللاغ كامل مي ناقص هذه شوية وهذه. اش معناها؟ هو واحد ناقص هذا هذايا اللي هو بي دي نسموها زاد خير لا لوا نورمال طول يهضروا بالزاد. زاد أقل من أ ناقص هذايا زاد أكبر من بي. واش معناها؟ نكملو. هذه بي زاد أقل من أ عادي نخلوه، أما بي زاد أقل من بي واش راني نخلط سبحان الله. أكبر من بي زاد أكبر من بي، هذه هي الأقل عادي عندنا في الجدول نقدر نلقاوها قيمة، مي هذه فيها مشكل. ألوغ نسيو نبدلوه، تبقى أن بي زاد أقل من أ ناقص هذه نبدلوه. باه نبدلوها حاجة أكبر نرجعوها أصغر. كيفاه نرجعوها أصغر؟ واش تعود بي زاد أكبر من بي معناها هذا واش راه يساوي؟ هو ياك كان نجمعو هذا اللاغ تاع أكبر من بي مع أصغر من بي تخرج لنا واحد. واش معناها تاع أكبر من بي؟ هو واحد ناقص أصغر من بي. كملوا ننشرو. ألوغ الواحد مع الواحد اش راه قعدت بي زاد من بي ناقص بي زاد أقل من أ. هذه هي اللي استحفظ هذاك قا برهان يعني تقول منجات ولا هذه هي اللي استحفظ بي زاد أقل من بي ناقص بي زاد أقل من أ برهان. نورمالمون هذا مكان اش كاين في لا نورمال. إذا كاش ما نسيت فكروني. نروحو دوك لا تيوريم سنترال ليميت. نبداو قبل دي رابيل. Considérons un variable aléatoire x1, x2 jusqu'à xn. On dit que les variables aléatoires x sont indépendantes et identiquement distribuées اختصارا EID si ces variables aléatoires sont indépendantes et elles sont toutes issues de la même loi. واش معناها؟ إذا كان عندنا دي variables aléatoires x1 x2 indépendantes اش معناها؟ مستقلين على بعضهم، معناها متلقاش واحد مكتوب بدلالة الآخر، هذه معناها مستقلين ما عندهمش علاقة ببعضهم ما يتأثروش ببعضهم. et elles sont toutes issues de la même loi معناها نفس القانون كاع عندهم. واش معناها عندهم نفس القانون؟ معناها عندهم نفس لا موين ونفس لا فاريونس. هذونا نقولوا عليهم indépendantes et identiquement distribuées. عندنا واحد الخصائص نعرفوهم هي من بكري مي نعاودو نعرفوهم.
soit x une variable aléatoire donnée et y égale à ax زائد b هذونا ماهمش indépendants علاه y راه يساوي ax زائد b ل y هو ل ax زائد b هاد a تخرج برا باش تعود a فوا اx زائد b خاصية تحفظ هذه في دو y هي a مربع فوا في دو x حفاظة كيف نخدمو به من بعد هادو. Si x et t sont deux variables aléatoires indépendantes, alors x زائد t تساوي x زائد t Vx زائد t هي Vx زائد Vt. داكوغ هادونا خصائص يتحفظو. دركي لا تيوغام هذه تاع لا تيوغام سونترال ليميت واش راها تقول soit x1 x2 x1 des variables aléatoires indépendantes et identiquement distribuées de moyenne m et de variance sigma au carré on pose x1 bar معناها la moyenne تاع هذونا لي variables aléatoires عندنا شحال من variables aléatoires لا موين تاعهم هي المجموع على عددهم شحال مثلا عندنا 5 دي فاريابل الياتوار معناها x1 زائد x2 زائد x5 على 5 داكوغ واش راح يعود عندنا ليسبيرونس تاع هذا لا فاريابل اللي عندنا فاريابل جديد اسمها x1 بار ليسبيرونس تاعو هي m la variance تاعو هو سيغما او كاري على n هذه يسموها لا تيورام سنترال ليميت. واش تقول ثاني تقول بلي كيعود عندك كيما هاك زعما دي فاريابل الياتوار انديبوندونت ايدونتيكمون ديستريبيي لا سوم تاعهم معناها كيما هاك x1 زائد x2 زائد x1 ترجع إن لوا نورمال هذه لا تيوغام تقول هاك واش معناها واش تعود x1 هذه نقصولها ام نقسموها على سيغما سيغاسين دو ان واش ترجعنا فاريابل الياتوار واحد اخر تبع لا لوا نورمال. لا تيورام تقول هاك تقولك بلي مجموع دي variables aléatoires indépendantes et identiquement distribuées suit une loi normale centrée et réduite. D'accord. Une conséquence على هاد لا تيورام قالك x suit une loi binomiale de paramètres n et p. L'espérance عارفين هو 1 fois p, la variance هي 1 fois p fois 1 moins p. alors إذا كانت الآن أكبر من 30 الآن p أكبر من 5 هاد لا لوا بينوميال واش ترجع إن لوا نورمال وعلاه هذه نسموها approximation d'une loi binomiale vers une loi normale. علاه درناها puisque n أكبر من 30 et n p أكبر من 5. واش معناها x moins l'espérance على la racine de la variance suit une loi normale centrée et réduite. هذه كاين تمرين ليها في التيدي التمرين الأول نورمال من بعد نحلوه إن شاء الله. Et merci beaucoup.